Hey! Oh! Bouge pas, papa. Laisse-le. كان ديفو ها؟ الصغير هذاك خرج في ال live، الصغير هذاك. الصغير او خرج في ال live. انت شرا بتاع يطول يمر ياك واش غتتفضل السلام عليكم خوتنا، جمعة مباركة لكم وان شاء الله راكم بخير. Donc toujours مع le magasin Onzo Kids d'articles bébé. كل يوم نهضروا على les chaises hautes تاع الماكلة. Donc البارح هضرنا شوية عليهم ومن بعد رحنا les poussettes. Donc اليوم نديروا le reste تاع les chaises hautes. Voilà كاع les modèles. عيسى دار برك une présentation تاع le magasin en attendant ندخلو خاوتنا. D'accord. Les chaises hautes و les kangourous. Les chaises hautes و les kangourous. هذاك لا. كل خاوتنا ان شاء الله بلي ال live هذا ان شاء الله راح يكون فيه les chaises hautes، chaises hautes pour bébé و les kangourous ان شاء الله. هذا le live c'est une suite تاع البارح، ال live اللي كان درناه البارح وما قدرناش نكملو. درنا généralement les produits en général، mais خاص كيما نقولوا les kangourous voilà و les chaises hautes. قال لك خوتنا demandaو tout ما قدرناش نكملوهم. لكم رب العالمين اليوم ان شاء الله نهضروا عليهم. خوتنا برك نديرو petite présentation تاع le magasin en attendant يدخلو maximum de gens. Ça vous foncez. نديرو on va le prendre. Voilà. Voilà, bravo. خويا ماما. هاي. شتي تاع خويا هذا. C'est beau. لا ما نمسوش مش هاك هام les ballons، هام les ballons. Voilà. سيليا سيليا سيليان. سيليا. انا c'est bon راح يديك عند سليمان روح هاي. روحها. وين كنت هاي c'est bon. Bye bye. Bye bye. Bye bye. Ciao. Bye. Et avec la remise. هذا هو 500 دينار. D'accord. هذا شحال يدير؟ دير ان شاء الله. ما علاش عنابها. وزيد. هاو ساي خلصوا لازم ندير لنا remise نعطوه cadeau. Attention. C'est bien ici, maman. السلام ورحمة الله. الناس تقلقت. ماريو. Voilà. رستم رستم رستم. Voilà. بيت لونج جدا. بسم الله وبالله. الله. بيت لونج جدا جدا. Voilà عندنا la première هذه ان شاء الله اللي دخلت جديدة. Voilà هذه c'est une 360 تاع la marque Joie. هاي هذه الدور هاي ليك. La table s'enlève و فيها deux plateaux. ال plateau هذا الكبير مثلا، من بعد تنحي دير هذا صغير هذايا مثلا، قال عندك يعني حاجة صغيرة hors-d'œuvre، حاجة صغيرة برك ال bébé باش ياكلها. Voilà وعندنا هذا تاع الرجلين réglable en même temps يتنحى وينر من الفوق. Voilà يهبط لتحت هكذا، تسمع على حسب رجلين تاع ال bébé، رجلين صغار كبار et tout. Voilà هكذا. وهذا le réducteur او يبان لك عيسى، هاوليك هذا ال réducteur هذه يتنحى. Voilà من فضلكم الى واحد ماهوش تبان له حاجة ولا يقول لنا. Voilà هكذا باش Le prix. Le prix oui، هذا يدير 24200. Le prix c'est 24200. سمحوا لنا خاوتنا برك على ال retard parce qu'il avait un client هنايا في le magasin، تما كان خاصنا واحد ال joueur باش يشد l'appareil photo حتى خرج le client باش قدرنا كيما نقولوا نبداو. فيه le rangement، هذا le rangement تحتاني، شوفوا برك تحت le rangement. Voilà en même temps شوفوا هنايا. مرحبا بك خويا انس، رانا في الحميس خويا العزيز، le magasin جاي في الحميس. هاي هكذا كي هنا. Voilà هذا هو ال réglage تاعو. هذا فيه un petit inconvénient، les roues تاعو صغار، les roues تاعو جايين هنايا Encastrés، جايين encastrés. Bon ماشي منا، جايين من voilà هاوليك déjà عندك هنايا les roues صغار، هادو هما ديرو شوية صغار. Voilà الي الي voilà هذا هو le modèle تاع Joie 360. وعندنا un autre modèle ثاني شباب بزاف. Voilà عندنا le mini pousse، هذا c'est très bon modèle ثاني. Vraiment ال siège تاعو confortable، هاوليك ال siège تاعو confortable. فيه le réducteur، هذا réducteur تاع ال siège. ومن بعد هذا ثاني le dossier réglable، شوف تما ال bébé يرقد فيه à l'aise، en plus يدودح. هاوليك ي balance، هاوليك ي balance. Voilà تقدر la table تاعها و ajustable ثاني، تنحى و ajustable. La table تاعو كبيرة quand même، وهذا يتنحى باش يتغسل. Voilà يتنحى le. Le plateau تقدر تنحيه normal. Voilà. وعندنا la chaise, elle est pliable. هاي لك تقدر تنحيها pour le rangement. Voilà هكذا le pliage تاعها يكون هكذا. هذا هو le pliage تاعها. وعندنا هذه عندها بلاصتها هنا، كروشي هنايا، هاي لك تجي هنايا. Voilà عندها le panier تاع le rangement، panier de rangement تاع jouets تاع واسمو. Voilà و même يعني هذه قال كي قلت مثلا ça dérange ولا تقدر تبلوكيها. Par exemple هذه هاي لك je peux la bloquer، فيها ال blocage. تبلوكيها منا voilà باش تحبس. هالك طلع تشوف هكذا دوكا c'est bon، دوكا راهي bloquée. Voilà تما donc normal عادي. Voilà كيما قلنا la chaise ولا le siège يطلع هكذا برك باش نعاودو نرجعوه. وعندنا les roues فيهم les freins، هاوليك les freins على الروضة باش تبلوكي. هاوليك voilà les roues pivotantes يدورو وكلش. موديل تاعها شباب ما شاء الله، vraiment شباب. Voilà و même تاع 360 ثاني pliable. خذت بلينا سعيد هذاك 360 من فضلك. Oui bien sûr. En attendant باش ما نعطلوش خاوتنا. Voilà ونزيدو حنايا ثاني نزيدو في هذا le modèle تاع اونجيلو. La dame étoile filante، مرحبا بك filante. عندكم marque شيكو شحال؟ Oui la marque شيكو كاينه دوك نشوفوها. عندنا le اونجيلو هذا موديل شباب ثاني. خويا انس، oui la livraison disponible خويا sur 48 ولاية. هاي لك le plateau تاعو يتنحى. ارقب معايا ارقب l'appareil تفرجيني. ال plateau يتنحى، ال plateau يتنحى. Voilà وعندنا هذا ثاني يهبط bien. على بال كاين des modèles دوك نشوفوا un autre modèle تلقاه يهبط mais ماشي complètement، يهبط هكذا شوية لاباس mais ماشي vraiment كيما هذا. هذا bien، هذا même le bébé يرقد ولا يرقد à l'aise، يرقد à l'aise. فيه 5 points، 5 points باش يتشد le bébé la ceinture. هاوليك voilà عندنا le réducteur يقدر يتنحى. موديل شباب. هذا تمسح même si فيه كيما نقولوا une tache ولا avec un chiffon تقدر تمسحها normal. Voilà وعندنا هذا réglable، هذا تقدر تريغلا على حساب واسمو les pieds تاع ال bébé. وهذا ثاني يطلع ويهبط. هاوليك réglable facilement. هاوليك très bien. Alors وعندنا la chaise elle est pliante، elle est pliable. هايلك نطلعو هذا وتهبط ثاني réglable en 7 positions. Voilà و bien sûr la table عندها بلاصتها تكروشا هنايا. فضلكم واحد اللي ما فهمش حاجة خاوتنا ولا يقول لنا، ولا واحد اللي ماهوش يشوف مليح ولا l'appareil ولا ماهوش يبين له ولا يقول لنا الله يخليكم باش نعرفوا. Bien sûr فيها les freins، فيها les freins كيما نقولوا من les deux côtés، من l'avant من l'arrière. وحاجه شابه c'est que les roues تاني gommées، هاهم لك les roues gommées. كيما نقولوا ماشي كيما تكون plastique directement، les roues gommées ملاح. Voilà même على بالكم في les bâtiments et tout ينقص شوية الحس على اللي راهو لتحت. Voilà نحو هذه لهنايا المامور هذه كملنا معاها c'est bon. Voilà شوفوا جوا ال pliage تاع جوا. ال pliage تاعها هذا هو. ما يزيدش كثر. Voilà، ال pliage شوية ما خدموهش مليح ال pliage تاعها. En tout cas هذا normalement يهبط ولا لا؟ Voilà، هذه هي شوية عندها petit inconvénient في le pliage تاعها. Voilà، mais bon، على كل حال عندها كل حاجة عندها مزايا وعندها العيوب نتاعها. نروحوا للشيكو. هاي لك، هذه هي شيكو مدام خاتنا مقبل، راهي دير 20500، راهي en promo. Voilà، كيما les autres chaises تتنحى، هذه تتنحى. Voilà، كاين رانا رايحين، كاين moins cher، ça veut pas dire que وسبو كاين. هادو هما les modèles الغاليين، تسمى كاين دوك نهبطو ال moins cher، كاين حتى simple et tout. هذه هي تطلع. Voilà، هاي لك، هذا هو le pliage تاعها. عندنا les roues، plutôt le siège يهبط. وشنو كاينه حاجة برك، c'est que le plateau ما دارولوش بلاصتو هنايا، هذا هو l'inconvénient تاعها. يعني normalement يديروا له بلاصة هنايا، شيكو ما خموش لهادي، c'est un peu bizarre. Voilà، وعندنا le siège يكون هكذا كيجي هابط باش يكون تكونوا كيما نقولوا قدام la table ولا ال bébé يكون قاعد معاكم، يكون قريب ليكم. وعندنا هذا réglable كيما الاخرين، يطلع ويهبط. En même temps هذا تاني كيما الاخرين يطلع يتريغلا، تسمى نقدر نحيه من هنايا نديرو لهنا باش الرجلين تاع ال bébé يلحقوا له. Voilà، وعندنا les ceintures تاعو كيما الاخرين. وشنو les ceintures تاعو يطلعوا من الفوق برك باش يجوا منا. هذا هو ال modèle، franchement تاني موديل شباب، كيما نقولوا حاجة solide. En plus la marque شيكو كيما نقولوا c'est marque لي كيما نقولوا ما تخافهاش، c'est marque دوم par rapport à d'autres. Voilà، هذه هي la شيكو اللي راهي disponible، يسموها la Poly Easy، راهي كيما قلت en promotion à 20500. عندنا هاد le modèle. La chaise Angelo madame دير 16900، Angelo la gris bleu. عندنا هادي شابه. Voilà، سعيد واش قلتي هادي تاع من؟ تاع المان؟ Oui. Voilà، هادي c'est allemande، كيديلو موديل جديد دخل. Voilà، و la table تتنحى كيما الاخرين، شابه vraiment، franchement حاجة ما شاء الله، يعني تبان حاجة robuste، تبان حاجة robuste. Voilà، la table réglable تاني، réglable en 3 positions، 1 2 3، la table réglable. وال tissu تاعها شباب، جا كيما تاع اونجيلو، ولا le tissu تاعها كيف كيف كيما تاع اونجيلو، le même. Voilà، وعندنا فيها le réducteur، هذا réducteur على ال bébé et tout باش يكون à l'aise. وهاي ليك les ceintures، voilà كيفاش جايين 5 points، تسمى ال bébé كيما نقولوا تربط مليح، ما تخافش يطلع ولا، d'accord. Voilà، هذه هي. وعندنا هذا réglable كما vous voyez، هذا il est différent par rapport aux autres، الاخرين كاع يتنحى، mais هذا شوفوا هذا avec un bouton طلعوا وتهبطوا كيما حبيت. Voilà، هذه تاني تطلع وتهبط، هاي لك طلعوها كيما حبيتو. Voilà، حقيقة موديل شباب. و le dossier réglable، هاي لك dossier réglable ويهبط مليح، يهبط مليح، تما ال bébé même يكون يعني يرقد ولا دير له غير هكذا تهبط له يرقد à l'aise كاع، تما ما تفيقو ما والو. Voilà، pliage تاعها شباب، bon يخلي position تهبط، هاي لك. هذه حاجة شابه تاني تكون تهبط بزاف، تروماركي مثلا كيما الشيكو هذه ولا هذه تهبط اكثر منها. تشوف دوك نديرو une petite comparaison. شوف الشيكو كيفاش تهبط، شوف هذه، شوف ال siège، شوف ال siège، تسمى ال bébé هنايا يكون قريب ليك اكثر من هذه، راه limite تقدر كي تحطو تكون presque la table، يعني ال même niveau. Voilà، هذيك نعاودو نطلعوهم. وفيها les freins، voilà فيها les freins هنايا. Frein avant، frein arrière. Voilà، هاي لك. وال pliage تاعها تاني، ال pliage تاعها normal facile، غير منا هاك نبليها bien كاع. Voilà، هسه نعاودو نفتحوها. Voilà، من فضلكم برك اللي ما فهمش حاجة ولا برك كيما نقولوا يقول لنا باش نبينوا ولا نعاودو نهضروا عليه ولا même la table. Bon نسيت، سمحوا لي برك على la table، même la table داروا لها بلاصتها. هاي لك، هام لك les supports، هام لك les supports هادو هما يلصقوا هنايا. هام لك زوميو برك هنايا وبرك هنايا. Voilà، شفتوا voilà. عندنا ثاني bon في الحق شيكو فيه ديرو سعيد ديرو فيها، ديرو des petits roues arrière باش نمشيوها يجو من الارض، يجو من اللور plutôt. Voilà، des petites roues على كل حال par rapport الاخرين. هاي لك، هذه هي. وسمحوا لي من قبل برك نسيت باش نهضر عليها. ونروحوا لهذه ثاني، هذه c'est la marque توران. خويا عمر tu sais تنحي تغسل ولا تبقى في بلاصتو غير تمسح برك؟ يتنحى normal، نحيو complètement ونغسلو. تنحيه وال sable تغسلو، oui تغسلو à la limite تقدر تغسلو même فيها، y a pas de souci، تحطها في الشميسه ولا تنشف normal عادي. عندنا هذه ثاني couleur تاعها شابه، c'est couleur شابه surtout الصيف راه جاي، c'est couleur تاع الصيف، couleur gaie. Voilà، هاوليك شابه بالبزاف. هذه دار 16900. هاي لك، هذا réglable. Voilà، وهذا يتنحى، عنده ثاني بلاصتو كيما الاخرين باش يتبلاصا مور la chaise. لا يتنحى واسمو، يتنحى le plateau باش يتغسل. Voilà، ال plateau يتنحى. و bon le dossier يهبط كيما الاخرين. هادي bon في الانجيلو في الحقيقة هادي وكيديلو والانجيلو presque ال tissu تاعهم هنايا le même، remarquez جايين le même presque، ما كاينش différence كبيرة، on peut dire la même matière. هنايا réglable كاع كيما راهم. Voilà، وهادي تهبط هاي لك يا اخي. Bon تهبط في les positions. خاصنا اللي ما فهمش حاجة برك يقولنا ولا حاجة ما بانتلوش. وما تنساوش bien sûr تدعمونا ب les j'aime وبال partage باش خاوتنا كيما نقولوا كاع يلحقهم ال live ان شاء الله، باش كاع يشوفوا بالك كاينه اختنا ولا خونا راه حاب يشري ما على بالوش كيفاه. هنا ان شاء الله يمدوا له كاع ان شاء الله ال conseil، يمدوا له les modèles واش كاين وكلش. Voilà، و franchement كاين بزاف من الناس soit يجوا ال magasin ولا يبعثوا لنا في la page، vraiment يعاونهم le live باش يدوا une bonne décision ولا باش يخيروا ولا واش يحبوا. Voilà، وان شاء الله نتوما كي تلقاو الحاجة اللي تستغلوها وتحتاجوها هذاك هو الصح. Voilà، هذه الغريق تاعها وكيديروا la même chose. هاي لك c'est le même principe، هاي لك c'est le même principe الغريق تاعهم. هاي لك نعاود نعبز هنايا. Voilà، الحاجة شابه في هادو c'est que فيهم structure هنايا. شوف ها bon هنايا، donc ما تخافش تقول زعما مع يعني avec le temps ولا ما تخافش على هذا، تقول زعما يتواسى le plastique ولا تسمى هذا عندك le support هذا يعاون يعاون la chaise يعني في le poids، تولي تسيبورتي le poids نقدروا نقولوا بالك شوية اكثر. Voilà، donc نزيدو autre modèle برك هادو شوية مطريق. Normalement هضرنا كاع على هادي ياك، c'est bon هضرنا على كاع les détails تاعها. نعاودو نطلعوها هاي لك كيفاش تولي le niveau تاعها. هما le niveau كاع قد la table، بالك une petite différence كيما هادي مثلا، différence صغيرة بيناتهم شوية، وحده شوية طالعه على الاخرى، وحده شوية هابطة. Donc ماشي حاجة اللي c'est pas quelque chose qui dérange. Voilà، نروحو لهادي. هادي ثاني انجيلو، هادي ثاني شابه، هادي فيها deux couleurs. فيها ال gris وفيها ال bleu. Voilà صوروها مليح. نعم. Gilet noir. واش بها؟ 16. Voilà en gilet كاين deux modèles، كاين هذيك اللي شفناها من قبل وكاينه هذه. Voilà هذه وشنو un petit inconvénient c'est que كي تهبطها شوف ما تهبطش بزاف. Remarquez هذه، شوفوا هذه الهبيط تاعها. ودوك نشوفوا مثلا اللي هضرنا عليهم من قبل، مثلا كيما هذه. Remarquez ما نقدروا ال bébé هنا يقولوا يكون plus à l'aise. Voilà هاي لك هذا، remarquez هذا شوية ناقصه. Voilà هذا هو ال petit inconvénient، mais le reste حاجة شابه، موديل شباب فيه couleurs تاعو شابين. Voilà هذا منا تفتح فيه trois تاني، trois réglages، trois positions، réglage trois positions كيما قلت. هنايا هذا تريغلا منا، وكي نروحو واحد اخرين مثلا كيما كيديرو اللي هضرنا عليهم كاع هكذا فيهم هنا هادو منا تما كيكون كيما اونجيلو الاخر. Voilà درتهم. Voilà ال plateau يتنحى منا. الحاجة الشابة مثلا كيما هاد البلاطو كيما نقولوا يغطي complètement la table، تسمى ما تخافش ال bébé زعما كاين plateau des fois تجي غير الوسط، تسمى c'est un problème. كاش علاه possible la soupe ولا تهبط لتحت، تسمى لازم تنحي تغسلو هذا زيد تغسل la table. Mais هذا نحي complètement le plateau هذا منا يتنحى complètement هاد ال bleu تغسلو normal. Voilà bon نرجعوها bon là c'est pas la peine. هذه الثاني فيها même وين يجي باش يلصق كي تنحيها باش تلصق مور la chaise. Voilà الغليق تاعها bon نبداو قبل كيفاش يهبط. En gilet تاع قبل مدام دير 16900 مدام. Noir هذيك. Noir. هاي تهبط هكذا الهبيط تاعها. الهبيط تاعها ما تهبطش vraiment بزاف par rapport الاخرين، mais quand même هذاك هو يعني les standards هذوك هما. Voilà هذا réglable هاي لك هذا يطلع voyez هكذا يطلع. فيها ثاني هنايا الاخر دوك نشوف برك وين راه. هاي لك tissu تاعها شباب، soit couleur soit qualité كيما نقولوا تقدر يتغسل facilement، ولا كيما نقولوا avec une éponge، ولا الا كان حاجة ولا نقدر نمسحها. فيها le réducteur le plia plutôt هادي 5 points هاي لك باش يتشد. Voilà دوك نشوفوا le pliage. Le pliage هكذا على بالك ال pliage عنده معنى كبير، علاه؟ Parce que même بعد في الدار باش ما تحصلش فيها، كي تدي وحده اللي ما تبلياش مليح ولا تحصل في الاخر تاعها، تحصل في باش تستوكيها في الدار ولا يعني باش تخبيها plutôt في la cuisine ولا تما لازم الواحد يدي هاد الحوايج كاع يديهم en considération. نروحو تاني لهادي، هاي تاني طوران. عرفتي دابا le prix تاع هادي سعيد نسينا هضرنا على le prix تاعها ديك 13900. 3900 voilà en gilet هادي راهي دير 3900. وعندنا les prix officiels toujours تلقاوهم في le site. اللي ما عندوش le site تاعنا ولا يبعث لنا en commentaire ولا bon c'est www.onzokits.com تما تلقاو les prix كاع يعني officiels. ولا كاينه هادي هي دير 13900. هادي ثاني et voilà منا تتنحى هاي لك. هادي البلاطو تاعها الغريق تاعو كيما en gilet هادي منا هكذا. Voilà عندك هادي باش ال bébé ما يهبطش ما يتشد. Bon pratiquement كاع فيهم هادي c'est pas une option. وكي تنحي la table تعلقها فيها وين ديرها مور الاخر مور la chaise. ونروحو تاني لهنا هادي réglable تطلع وتهبط. Voilà. Tissu تاعها تاني شباب كيما الاخرين. وشنو l'inconvénient؟ ما فيهاش réducteur دخلاني، mais c'est pas grave. على كل حال يتباعوا وحدهم، ولا كان ال bébé شوية كبير ولا تقدر دير له un tissu ولا normal. Le واسمو ال bébé تشد à 5 points، 1، 2، 3، 4، 5. Voilà، هاي ليك واسمو تاعها réglable، تهبط وتطلع. Voilà، les freins avant، les freins plutôt sur les quatre côtés، ياك؟ Les quatre، ياك؟ شوف مليح. Les quatre. Les quatre، voilà. وهنايا عندنا les roues gommées، هاهم لك les roues gommées، حاجة شابه. كيما خوتهم خويا، على بالك حنا في les bâtiments جيران شوية دي شوية حسوا، اللي طالع عندك يقول لك ديرونجيتني. Donc ce qui fait لازم لك حاجة اللي ما ديرش الحس bébé ولا. Voilà، ما درناش ال pliage تاعها، ياك؟ مازال. ال pliage هاوليك، voilà، هذا هو le pliage. Voilà، هاي ليك كيف يجي. Voilà، كاين شويه نعم. دور على ال côté، على ال pliage، ودور على ال côté. Ah oui، d'accord. باش تبان برك. Voilà خوتنا، اللي ما فهمش حاجة كيما قلت يقولنا حاجة ما شافهاش ولا. هكذا تعاود همنا على ال côté، منا باش نغلقها. Voilà، directement ونروحو غادي نحطوها هنا تريح شويه. نروحو لهادي CZ، هادي تاع la Pingouin. Voilà، هادي فيها roue من القدام برك، من l'arrière ما فيهاش les roues. Voilà، le plateau يتنحى كيما bon كيما اونجيلو. هاي لك هكذا. Voilà، هاوليك يجي على ال côté منا. Voilà، bon هادو كاع فيهم هادي كيما قلت. وشنو تاني؟ هادي ما فيهاش كيما الاخرين، ما فيهاش من تتلصق في مور la chaise كي تنحيها. على بالك parfois tellement وحده les options تاعها parfois تلف لك حتى كيفاش تريكليهم. هذا voilà، تقدر تطلعو كي تجي تغلقها. شوف هادي، شوف هادي، شوفوا هادي منين بعد c'est modèle à part كاع. هاولك شوفوا هادي منين تهبط، هادي تهبط bien كاع. روماركيو هادي تهبط، هي هادي هي في الهبيط، هادي هي اللي تهبط كاع اكثر. روماركيو. Bon، فيها d'autres couleurs. Voilà، هكذا تعاود تطلع. Voilà. ال prix تاعها؟ ال prix تاعها 3500. هاي ليك. Mais خاوتي برك هادي parce que دخلت arrivage جديد راح تزيد، donc كيف اللي حب يكوموندي بعد هاد les 2 jours. Voilà، هادي خاطي تاع الطوران هادي. Voilà، الغليق تاعها تاني منا. هاي لك قلت لك هادي à part، هادي كاع. هاي لك منا تغلق، كاين حوايج تاعها كاع encastrés. هاي لك شوفوا كيفاش جاية. avec le panier de rangement. Pratiquement normalement كاع فيهم الاخر، à part هذيك اونجيلو ما فيهاش le panier de rangement، وطوران ما فيهاش، والشيكو ما فيهاش ثاني. Le reste normalement كاع فيهم le panier de rangement. Voilà. Bon، le dossier ما هضرناش عليه، ياك؟ Le dossier مازال. Voilà bébé، هادي compliquée شويه، تفتحها ولا تغلقها. هاي والله لازم تحفظها. هاي لك، voilà le dossier هاوليك كيفاش يكون. واش عيسى ما كاين تفاعل شوية خوتنا ولا والو؟ معنا ولا راح؟ بارك الله فيكم، شكرا، ربي يجازيكم على كل هذه المعلومات. بارك بلا مزية بلا مزيه. انا ان شاء الله باش نفيدو خوتنا، واللي حب information حاجة ولا ان شاء الله رانا هنايا. جمعه مباركة bien sûr. نروحوا لهادي. لا هادي وهذا ما تجيش معاها خوتي، هذا تسمى décoration. كاين اللي يجي يقول لك اعطي لي هذا، هاي لك. Bon هادي modèle simple تاع pingouin، voilà c'est modèle standard. هاو ليك الاخر تاعو يتنحى ويتغسل tout، voilà modèle شباب ثاني. هاو لك هذا il est fixe، ما يهبط ما يهبط ما يطلع. Voilà الا حبيت هذا طلعو يطلع. بسم الله. هاوليك هاوليك voilà هاوليك هذا هو ال pliage تاعو. عندك les roues هادو، les roues منا plutôt شنو نقول بك هادو ال repose-pieds. لا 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 باكي تكون تهضر هكذا ثاني بزاف تتلف لك. Voilà هادو تشدو هكذا. Voilà عباك لو جاي رمضان les chaises obligatoires، عباك bébé باش ياكل tout. واحد صايم من الصباح لازم bébé عنده لازم بلاصتو باش يكون à l'aise، انت هو à l'aise وانت à l'aise، بين زوج تكونوا à l'aise. ولا المرا باش طيب ولا كاينه هكذا avec roue، كاين avec roue كاين sans roue. هاهم ليك الرواد من تحت. عندك le panier de rangement هنايا، voilà باش دير فيه les jouets تاع ال bébé. وعندك les roues، وكاين un autre modèle ما فيهش les roues. Voilà اما انا جبوك est-ce que je conseille خوتي les roues ماشي حاجة vraiment، donc je préfère ال modèle sans roues هنايا. واش parce que علاه les roues هادو en cas يتكسروا لكم ما تقدرش تبدلهم. En plus c'est pas des roues كيما نقولوا vraiment solides، c'est des roues fragiles même في المشي، يعني ماشي حاجة vraiment. Donc je préfère le modèle sans roues خير كيما هو كيما هذا خوه. وشنو sans roues؟ C'est un modèle stable stable شباب، وفيه les couleurs تمام، وفيه les couleurs كيما قلت هنايا. رانا هنا كيما نقولوا باش نمدو les conseils. Voilà voilà انا شفنا كاع les options تاعها. Voilà كاين كيما كراكو هادي رومار، روحوا برك لهنايا. هنايا انا je préfère هادي، كاينه اخت هادي جاية هكذا، je préfère هادي على هادي parce que les roues هادو روح لكم مع الوقت تاع c'est bon تعيب الاخر، بصح كيما هادي تشد. Bon نروحوا لهادي تاع كراكو. خوتي اللي عنده استفسار يقول لنا، عاونونا بال partage، عاونونا ب les j'aime باش خوتنا كاع ان شاء الله يستفادوا ويشوفوا كاع ان شاء الله واش كاين. هذه ثاني c'est une chaise fixe، chaise شابه تاع كراكو. كراكو c'est marque américaine، اللي ما يعرفش تاع marque كراكو c'est marque américaine. Plateau تاعها هاوليك، هذه راهي à 8005، سموها Tea Time، vraiment شابه. تجي هنايا بلاصتها ومن بعد طابيه على هاد les boutons باش تنحيها. هذا vraiment هي في الحق elle est fixe، ما فيهاش les positions تاع ما تهبط معاو. وشنو mode شباب qualité شابه، تحكم en 5 positions كيما الاخرين كاع تشدو كيف كيف en 5 positions. هذا كما نقولوا résister السخانه والحرارة وكل résistant. Elle est pliante pliable هكذا. Voilà هاي لك هكذا تبليها شابه، هاي لك vraiment ما شاء الله. Couleur تاعها تاني c'est une belle couleur، وفيها غير هاد la couleur، فيها une seule couleur، couleur universelle unisexe. Voilà c'est couleur unisexe، elle va pour garçon et fille. هاي لك شابه. عندك هذا le repose-pieds، هذا c'est repose-pieds réglable، يطلع ويهبط. Voilà réglable en deux positions، يطلع ويهبط، démontable. Bon les chaises كاع démontables كيما راهم. Voilà normalement سعيد هضرنا كاع les chaises normalement ياك؟ لا هضرت على ال Brevi. La chaise Brevi. La chaise Brevi oui، كاين la chaise Brevi راهي à 25 ياك؟ Eh oui, راهي à 25 000، راهي في le site تاعنا. Bon, في الحق ما استغليناهاش vu l'espace, vu تاني تسمى les trop cher. Bon, ماشي قاي trop cher، واسمو كاين كام غالي عليها vu l'espace et tout, donc تاني ما on l'a pas installée. تقدروا تشوفوا، اذا حبيتوا بعثوا لنا عليها، ان شاء الله نبعث لكم la photo تاعها. بعثوا لنا message privé ولا نريبونديو لكم عليها ان شاء الله. موراها ان شاء الله نروحوا، باش ما نطولوش على بالك parce que اليوم الجمعه، نروحوا ان شاء الله على les kangourous. بعثوا لنا message privé باش تشوفوا privé. باش نبعث لكم الفوتو تاعها ولا اللي راهي كاينه ولا في le site ثاني chaise haute، ولا تشوفوا الموديل. نروحوا bien sûr بلا ما نطولوا، نروحوا شوفوا les kangourous, porte-bébé kangourou. Voilà. سعيد، انت دير الاخر présentation تاع les kangourous porte-bébé. Les porte-bébé. اي والله سوا سوا، باش ما نطولوش، دير voilà. شفنا les kangourous سعيد. بسم الله. بسم الله، نبداو مع les porte-bébé. كاين bon كاين transats، البارح ما هضرناش عليهم ثاني، كاين خاوتنا les transats. Les transats نزيد لكم شويه في les transats. نبداو ب les kangourous برك. Les kangourous, d'accord. كان خاوتنا دومونداو البارح. Bon, كاين les kangourous، كاين les échappes de portage. Bon, c'est l'occasion نسقسيو les clientes اللي داو تما soit le porte-bébé, soit l'échappe de portage. كاين les préfèrent porte-bébé وكاين les préfèrent l'échappe de portage. تما كان اللي يقول لك l'échappe de portage تجي شويه رهيفه وكاع عيتك، تما ال bébé يكون شويه risqué. اللي سيوهم يمدنا ال conseil تاعو ولا l'avis تاعو. L'avis تاعو, oui. D'accord, voilà. Bon, نبداو porte-bébé Safety اللي هضرنا عليها البارح. تبدا ب les écharpes ولا تبدا بالاخر؟ نبدا ب les porte-bébé, je pense، من بعد نكملوا ب les écharpes, d'accord? OK, très bien. Voilà. شوف برك خاوتنا تاني، كيما قلت انت، اللي عنده avis على حاجه ولا خويا ما يبخلناش وما يبخلش خاوتنا. Voilà. D'accord، اللي عنده حاجه سياها، ماركه مليحه، موديل شباب يا خويا، يهدر، يقول voilà، قال هذا الموديل سيتو شباب ولا، وبارك الله فيكم على كل حال ويعطيكم الصحه. Bon، نبداو بالموديل هضرنا عليه البارح، Safety First. Voilà، هذا موديل شباب بزاف، فيه deux positions، تما soit le bébé يكون sein de la maman كي يكون nouveau-né، يكون la première position، ومن بعد كي يكبر ال bébé، شغل كيما يقولوا ال bébé حاب يشوف واش يصرا، voilà، يكون sein de la route. فيه deux positions، هذا من nouveau-né jusqu'à 9 mois، تما jusqu'à 9 كيلو. كاين un autre modèle, la même marque, Safety First، من nouveau-né jusqu'à 15 kilos, voilà. Safety, c'est quelle origine? Safety, c'est marque américaine. Américaine. Safety First, voilà. دخلت le marché algérien بقوه dernièrement, remarqué. Oui, كاين بزاف les clients اللي يحوسوا على Safety، تسمى يجي ال magasin ولا عيط par téléphone، تسمى يجي قاصد directement على marque Safety. Très bien, très bien. Voilà، تسمى كيما يقولوا c'est marque recommandée. Voilà، نروحوا ل Chicco Softy Dream. Voilà، هذا راهو en promotion، هذا من nouveau-né jusqu'à 9 kilos aussi. Voilà، هذا en promotion 4900، وكان يدير 6000 et quelques هكا. Oui. Voilà، هذا disponible en trois couleurs, la couleur grise, bleu et rouge. Voilà، كاين le un modèle aussi Safety Softy Dream. حطهم في الارض وقت سعيد باش تكون à l'aise. Voilà. نشكروا خاوتنا اللي راهم معنا، اللي راهم يدخلوا واللي راهم معنا ان شاء الله. وبارك الله فيكم، مرحبا بكم. يعاونونا بالدعم برك، partage، commentaire، voilà. Bon، نروح deuxième modèle، Chicco Softy Dream. Bon، le même modèle كيما le premier، voilà. Je pense la différence في la conception، parce que كيما يقولوا le support تاعهم كيف كيف من nouveau-né حتى 9 كيلو. Oui، هذا اللي راه promotion، c'est le plus demandé، tu remarques، le plus demandé par les clients. Oui، bon، zoomer برك هنا على الاخر، les photos. هنا فيها 3 positions. عندنا la position inclinée، تما كي يكون bébé راقد ولا حاجه باش يكون à l'aise. Deuxième position، le bébé كيما راكم تشوفوا هنا راهو صاد la maman، voilà. و troisième position، كي يكون 4 mois et plus، يشوف برا، يشوف la route، voilà. يرحمك الله. Voilà، عندنا نروح un autre modèle، Angelo، voilà. هذا تاني شباب بزاف. هذا l'avantage تاعو c'est que supporte jusqu'à 14 كيلو. هذا اللي سوبر، هذا الموديل. Voilà. هذا شباب بزاف. Même le rapport qualité prix كما يقولوا حاجه شابه ما شاء الله. هذا كون غير تفتحوا سعيده ولا ما كاش الوقت؟ نفتحوه، معليش نفتحوه. لا t'activer، هذا الا كان تفتحوه غير بزربه شويه. Voilà. هذاك علاه هذا فيه un détail شباب، un détail intéressant، ماذا بينا نشوفوه. Même la couleur تاعو شابه بزاف. سوا خاوتنا، ما تنساوناش برك ب les j'aime، الله يحفظكم، وبال partage باش كيما نقولوا chaque fois ان شاء الله نزيدوا، دعمونا ان شاء الله باش نزيدوا. هذا فيه différentes couleurs. وري لهم برك الحاجه شابه فيه هذا، c'est que فيه، c'est le seul modèle اللي فيه genre d'une plaque، remarquيتها ساعد؟ على بالك بها؟ Oui، قصدك la plaque هذه؟ La plaque هذيك اللي vraiment عندها معنى، ت supporter ال bébé. Voilà. ال bébé تعاونو في les premiers mois. Voilà، exactement. وهذه elle s'enlève par la suite، c'est une protection. تنحيها، voilà. وبينها برك la plaque هذه. Bon، نحيها complètement. ماشي لازم تنحيها، داخل، بعد داخل تبان كيما راهي. هنا كيما تشوفوا c'est une plaque rigide. Voilà، هذيك c'est une plaque هذيك. Voilà. C'est une plaque علاه؟ بينهم منا je pense تبان خير. Très bien، parce que le bébé خي على بالكم هو كي يكون صغير le dos تاعو يكون fragile بزاف، ما تقدرش تعوج له ظهره ولا. Voilà. هاد la plaque تعاون بالبزاف، شوفوا، remarquez. C'est une plaque. تعاونوا في les premiers mois تاعو. Après s'enlève، على كل حال après s'enlève، تما تنحى par la suite. تنحى par la suite. Voilà، تنحى par la suite. و موديل شباب، على بالك c'est le même كيما هذاك ال Chicco، فيه la plaque هذيك زايده. Voilà. Par rapport لل Chicco، la qualité تاعو vraiment شابه، ننصحكم به. Prix تاعو يعني à la portée de tout le monde. شحال ساعه؟ 300؟ هذا 3980. 398، voilà. Même هذا فيه différentes positions. C'est les mêmes options. يكون incliné، voilà. هذا l'avantage تاعو c'est que même يتعلق على الظهر، ماشي كيما تاع Chicco، d'accord؟ Chicco تما يجي غير، voilà، oui. Très bien، très bien. D'accord، فيها les quatre positions، voilà. باش ما نطولوش على خاوتنا برك، نروحو ل autre modèle، نروحو موديل هذا toujours Chicco Ultra Soft، voilà. Bon، هذا من nouveau-né jusqu'à 11 kilos، voilà. هذا فيه deux positions، voilà. Très bien، modèle شباب هذا ثاني. Voilà. هذا يروح حتى 11 كيلو. حتى 11 كيلو، حتى 11 كيلو، voilà. Bon، كاين un modèle ما راح نشوفو هنا. ال baby carrier هذاك ثاني، تاع Chicco. Oui، تاع Miyamaki. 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 Donc نشوفو مع رستم يجيب لنا le Miyamaki. Voilà، خويا رستم، جبنا Miyamaki من فضلك. لا بين جبنا Miyamaki، نروحو فريوان. عندك Tijax ثاني. Voilà. دير برك une logique باش ت suiviها، باش ما تنساش ال modèle. Bon، عندنا le Free One هذا. رستم. Deux en un. جبنا برك le Miyamaki. هذا تاني من nouveau-né حتى 9 كيلو. Free One هادي c'est marque Slovénie je pense، c'est ça خويا عمر؟ Normalement هكذا، شوف من تحت normalement تبان. Bon. خوتنا، اذا غلطنا في حاجه ولا صحونا ماذا بكم في les commentaires ب les avis تاعكم، قال voilà، parce que نتوما اللي تيو les produits، نتوما اللي عندكم les produits استعملتوهم، donc فركم. Bon، عندنا هذا ال Free One deux en un، voilà. هادي تاني c'est marque شابه بزاف، كيما يقولوا في la conception، في le confort تاع ال bébé، voilà. Même هذا فيه deux positions. هذه فيه deux positions. Toujours يكون تسمى soit صاد la maman، soit يكون صاد la route، voilà. هذا في la marque Free One. Bon. الموديل اللي هضرت عليه من قبل تاع شيكو ماياكي. Bon هذا en promotion. L'avantage تاعو هذا c'est que physiologique, ça veut dire فيه le protège هذا يبروتيجي ال bébé bien, d'accord. تما كيما يقولوا مع les ceintures هادي ولا حاجه، كي يكون ال bébé كيما يقولوا nouveau-né يكون la peau تاعو شوية sensible، كي يكون la couverture هادي كيما يقولوا ما نخافش على ال bébé. Bon هذا فيه 4 positions aussi، فيه 4 positions كيما رانا نشوفو هنا. Bon هذا يسيبورتي من حتى ل 15 كيلو، حتى ل 15 كيلو. فيه deux couleurs، فيه هذه la couleur gris clair وفيها le bleu nuit. ال couleurs تاعو شابين بين زوج. Voilà. كي le gris كي le bleu. Voilà, même هذا راه en promotion، هذا راه en promotion. هذا كان يدير 7500، درنا prix promotionnel 5700، 570. C'est prix vraiment intéressant. Ah oui, bien sûr, par rapport la qualité كما يقولوا vraiment حاجة شابه بزاف. Voilà، نروحوا نكمل مع الشيكو قبل من بعد نروحوا للتيجاك، d'accord. شوف انت تبعي logique باينة برك باش ما نساوش un modèle ولا. D'accord, bon نروحوا للموديل هذا شوية كما يقولوا. ونجيب برك من ساعة جيب لي ربي خير باش ما تكون plus à l'aise. D'accord, ماشي مشكل. Bon هذا الشيكو جو، voilà هذا تاني c'est un porte-bébé فيه deux positions toujours. Voilà، عندنا position كي يكون nouveau-né ومن بعد كي يكون 4 mois et plus, d'accord. Voilà، هذا فيه les couleurs، هذا فيه les couleurs، فيه rouge et فيه le bleu nuit. Voilà, le prix تاعو 398. هذا يروح تاني من nouveau-né حتى 9 كيلو، jusqu'à 9 كيلو. Voilà. Voilà، كملنا مع شيكو ولا قا موديل؟ Non, c'est bon, دي تيجاكس. Voilà، نروحو le porte-bébé هذا تيجاكس، نروحو le porte-bébé تيجاكس. Voilà، هذا aussi من nouveau-né حتى 9 كيلو. Voilà، فيه 4 positions، فيه 4 positions. Voilà، كيكون nouveau-né فيه deux positions، كي يكون nouveau-né تما soit يكون incliné, position d'allaitement plutôt, d'allaitement. Voilà، فيه le bébé face à maman. كي يكون 6 mois et plus تاني فيه deux positions, soit يكون le bébé tourné vers l'extérieur و la deuxième position يكون le bébé dans le dos، تسمى من اللور. Voilà, la marque تيجاكس هادي هذا موديل دخلنا جديد، vraiment كما يقولوا حاجة شابه في la qualité، في le confort, soit le confort pour le bébé, soit pour la maman ولا pour le papa اللي يرفد ال bébé. Voilà، هذا ال prix تاعو 9900. C'est nouveau modèle هذا. Oui, c'est un nouveau modèle, la marque تيجاكس, c'est marque connue، خدمنا منهم les tire-laits, les biberons، كما يقولوا c'est marque ناجحة ما شاء الله. Voilà، نروحوا le modèle هذا bébé carrier. Voilà، اما هذا فيه 3 positions. Bon ال modèle هذا يشبه je pense اونجيلو. C'est le même كيما اونجيلو. Voilà, c'est le même كيما الاونجيلو. Que ce soit la qualité, que ce soit كاع le même. Très bien. هذا فيه 4 positions، فيه la position inclinée كيما رانا نشوفوا هنا في la photo. Bébé شغل راقب. Exactement. هذه عندها معنى كبير في les premiers mois تاع ال bébé. Ah oui, bien sûr. Voilà، فيه deux positions تانيك، soit يكون كيما يقولوا vers la maman ولا يكون vers l'extérieur le bébé ولا يكون كيما يقولوا في le dos. Voilà، هذا le prix تاعو كيما الاونجيلو 398. 3980 le même يعني. Voilà, même هذا فيه les couleurs، هذا c'est le bleu nuit وفيه الروج ولا un grenat. Voilà, deuxième couleur، ما على بالش تكون تبان ولا لا la couleur. على كل حال واحد كاش un client ولا une cliente تحوس على les couleurs يبقى يشوفوا في le site, c'est onzokits.com. Voilà. Sinon يبعثوا لنا message en privé، نبعثوا لهم les photos, y a pas de souci. خوتنا اللي التحقوا بينا دركا، مرحبا بكم، وعندكم استفسار بعثوا لنا في les commentaires، نقراو الاستفسارات تاعكم ان شاء الله ونريبونديو عليهم. مرحبا بكم. Voilà، نروحوا هذا c'est un modèle كيما يقولوا c'est un modèle simple. ال modèle local. C'est هذا un modèle local. Voilà، هذا فيه 1450، 145. كما يقولوا الواحد ما حبش ينفيستي بزاف في الكونغورو ولا محتاجوش، غير temps en temps يستعمل le kangourou، يدي واحد simple كما يقولوا يكفي, c'est suffisant. Très bien. Voilà، هذا يدير 145، كما يقولوا qualité locale، ماشي كما يقولوا حاجة sophistiquée. Voilà. نروحوا ل le CV bébé مازال ما درتش CV عليه. bébé، voilà. مازال ما demandيتش لخوتنا est-ce que واش خير، كونغورو ولا écharpe de portage خير؟ Voilà، est-ce que نتوما كيما يقول اللي يستعملوا، كاينين اللي préfèrent l'écharpe de portage وكاين اللي préfèrent le kangourou. اللي كيما يقولوا ت préférer l'écharpe قلنا علاش، pourquoi، واللي ت préférer le porte-bébé تقولنا تانيك وعلاش، تسمى وشنو هو l'avantage، شنو هو l'inconvénient. Voilà، les écharpes de portage اللي هما هادو، voilà. Voilà، يجو en tissu. Les écharpes يجو هكذا en tissu كاع كيما راهم. Voilà، كاين بزاف من الناس يحوسوا عليهم هادو. Voilà، نروحوا le porte-bébé CV bébé. CV bébé، c'est marque turque. Voilà، هذا فيه 3 positions aussi. هذا من nouveau-né jusqu'à 9 كيلو، فيه 3 positions plutôt. هذا حتى ل 15 كيلو، هذا حتى ل 15 كيلو. Voilà، هذا فيه 3 positions، يكون bébé vers la maman ولا يكون l'extérieur. Non، هذا فيه deux positions، soit يكون في le dos، تسمى position dos، ولا يكون صاد la maman. Je pense l'extérieur ما فيهش. Voilà، كما يقولوا l'inconvénient تاعو ما فيهش la position يكون يشوف la route. Voilà، face à la route. Voilà، face à la route. وشنو qualité تاعو؟ شابه شابه. Voilà، bien sûr، la qualité du tissu حاجه ما شاء الله. Voilà، c'est un bleu nuit. شحال de préférence تحط خارج الدار تاعك. Bien sûr. هذا باش خاوتنا يشوفوا bien. Déjà c'est un كيما يقولوا موديل كبير بزاف. Qualité تاعو شغل du jean. Oui. جاي rembourré. Il est bien rembourré. Voilà. D'ailleurs فيها كشغل une petite pochette هنا، فيها كاش un biberon ولا حاجه تاع ال bébé، d'accord. Voilà، كيما نشوفوا هنا les ceintures تاني على la sécurité تاع ال bébé، parce que c'est très important. كيما يقولوا la qualité تاع البلاستيك، la qualité تاع les ceintures هادو. Voilà، même هنا لداخل شوف le rembourrage، كيما يقولوا il est bien pour le confort تاع ال bébé. وهنا تاني les ceintures هنا، كيما نشوفوا هنا la qualité tissu par كيما يقولوا، parce que راك تعرف مع le poids تاع ال bébé، تما كيما يقولوا ي influencer شويه على l'épaule تاع la maman. C'est pas évident. لازم يكون كيما يقولوا حاجه de confort. Voilà، انا كملنا je pense مع الموديل تاع CV bébé. لقاو في un catalogue الداخل باش كيما يقولوا يوريهم كيفاش يتلبس. Voilà le catalogue. هي كاع فيهم les catalogues. Voilà. كاع فيهم les catalogues. Parce que كاين اللي خمم يقول لك كيفاش تلبس، ولا surtout les écharpes de portage، كاين pas mal كيفاش تلبس l'écharpe de portage. Voilà، هذا الموديل CV. نعرف اذا كان خاوتنا اللي répondنا est-ce que écharpe de portage ولا porte-bébé خير، نسمعوا اراء تاعكم. وراهو راهم يسقسيو على ال magasin وين جاي. Magasin اونزو كيتس، تقدر ديروا في ال GPS اونزو كيتس يجيبكم حتى لعندنا، ولا ديروا ولا عيطونا في التليفون ن orientيوكم. Localité جاي، رانا جايين في الحميز، مرحبا بكم. Voilà، bon، نروحو dernier modèle في ال mini pousse، toujours مع les porte-bébés. روح le modèle هذا mini pousse، هذا il est super تانيك، فيه six positions. Voilà، هذا فيه six positions. شباب تاني هذا، même le prix تاعو c'est un prix raisonnable. Voilà، bon، هذا من nouveau-né aussi، تقريبا les porte-bébés كاع من nouveau-né jusqu'à، كاين اللي يروح حتى ل 9 كيلو، كاين اللي يروح حتى ل 15 كيلو. Voilà، كيما هذا نشوفو هنا فيه six positions، فيه différentes positions. Voilà، فيه la position inclinée face à maman. Voilà، فيه bon face à maman، فيه bon هنا فيه من 6 حتى ل 24 mois. Voilà، هنا فيه يكون face à route، هنا يكون position كما يقولوا arrière، تما يترفد على الظهر. Voilà، هذا في la marque mini pousse، وفيه les couleurs disponibles، les couleurs. شحال ال prix تاعو تما affiché؟ Le prix affiché 298، 298. Très bien. Voilà، bon، je pense كملنا مع les porte-bébés. Voilà، exactement، voilà، exactement. كاين برك un autre modèle تاع safety first. هذاك الكبير هذاك، mais ان شاء الله كيما نقولوا راح نبيبليوه par la suite ان شاء الله. كيما نقولوا suivez برك معنا، ان شاء الله راح نبيبليوه par la suite ان شاء الله. Bon، نروحوا les écharpes de portage. Bon، نبداو بالموديل هذا. Voilà، l'écharpe de portage هو معمول شغل en tissu، d'accord، شغل genre تاع un foulard. Voilà، هذا bon les écharpes كاع la marque CVBB، تسمى كاع c'est marque turque، كيما رانا نشوفو هنا او كيفاش يتحل، d'accord. Voilà، وفيها une ceinture من تحت. Ceinture هذه باش كيما يقولوا في le dos تاع la maman، تجي من تحت، هي اللي تحكم الاخر كيما يقولوا niveau. ومن بعد هذه تجي كيما la position هذه، كيما راهي هنا مصوره في la photo. Voilà، عندنا la ceinture هذه اللي تجي من تحت، voilà. كاين deux modèles ياك؟ كاين موديل اللي فيه، كاين les modèles اللي ما فيهش. Voilà، كاين deux modèles. Bon، كيما الموديل هذا اللي فيه la ceinture فيه 5500، و deuxième modèle je pense il est moins cher عليه شويه. Normalement هذا 5500 وقيله، والاخر يدير 4900. Voilà. الا ما Voilà. راني شافي. La marque CVBB، كيما قلنا c'est marque turque، كيما يقولوا la qualité du tissu ما شاء الله، وحاجه de confort كيما يقولوا. Voilà، وكاين les couleurs، فيه ال bleu nuit، ال gris، rose، voilà. Très bien. نروحو deuxième modèle. Bon، toujours la marque CVBB. Voilà، هذا هو le modèle اللي ما فيهش La ceinture. Voilà، كيما نشوفوا هنا في la photo ما فيهش la ceinture من تحت. Bon، نكومباريو مع الاخر، مع deuxième modèle. Voilà، ال modèle هذا عندنا la ceinture هذه من تحت، وال deuxième modèle ما فيهش la ceinture هذه، voyez. تما كيما نشوفوا هناك شغل كيما يقولوا يتربط من تحت. كاش ما كان cliente ريبوندت على la question écharpe de portage ولا porte-bébé؟ كاينه اختنا مليكة طام من جماعة الانستغرام. برافو خوتنا تاع الانستغرام. مدام مليكة طام كوين تقول لك bon، l'écharpe de portage كانت تحوس عليه، ولكن للاسف ما تلاقاتش معاه، ما تلاقاتوش l'écharpe de portage. Voilà، قالت لك les kangourous شوية شوية يتعبوا الكتف والرقبه، surtout اذا كان ال bébé فوق 6 شهور. Voilà، الا اذا فيه ceinture في الحوض، هكذا تنقص النقل على الكتف. Voilà ce qui fait كيما نقولوا. Voilà، اختنا تقول باللي كيما نقولوا، si j'ai bien compris، l'écharpe de portage خير، parce que le كيما نقولوا le kangourou هذاك شوية يتعب كي يكون، surtout كي يكون ال bébé كبير، تسمى فوق 6 شهور. و كيما نقولوا غير الا كان le kangourou هذاك فيه le support تحتاني. Le support التحتاني، تسمى كيما الموديل هذا. Voilà، ورينا برك le support. Le support هذا، la ceinture من تحت، je pense هذا هو. Voilà، هذا هو normalement. Voilà. Voilà، هذا هو ياك؟ Voilà، le support هذاك من تحت je pense. Voilà. بارك الله فيك مدام، يعطيك الصحة. بارك الله فيك مدام، يعطيك الصحة، ربي يحفظك. هكذا هما خواتاتنا ولا خوتنا يقدروا يدوا كما نقولوا une bonne décision. زيد خويا سعيد، زيد كمل. Voilà، نروحوا le modèle هذا. Bon، même le modèle هذا فيه la ceinture من تحت، وهذا فيه كما يقولوا فيه deux positions. كما نشوفوا هنا نقدروا نكوفريو la tête تاع le bébé، d'accord، كي يكون nouveau-né، ولا يكون la position هذه كما يقولوا face à maman. Voilà، toujours la marque CVBB. ثاني c'est un modèle شباب بزاف، voilà. هذا شنو موديل شوية صغيرة par rapport الاخر. Oui، bon، هذه يروح من 3 حتى ل 12 كيلو، d'accord. هذا من 3 حتى ل 12 كيلو. Voilà، و je pense disponible les couleurs. Voilà، فيه deux couleurs، فيه le bleu nuit وفيه rose. Fille garçon. Voilà، fille garçon. Voilà. Bon، كيما يقولوا avis personnel، كيما يقول les porte-bébés، l'avantage تاعهم c'est que فيه plusieurs positions، d'accord. Les porte-bébés. Les porte-bébés. Ah d'accord، par rapport l'écharpe de portage. Voilà، تسمى فيه position inclinée كيما تاع ال mini-pousse، فيه par exemple six positions، كيما تاع Sophie Dream فيه la position allaitement، d'accord. Par contre كما يقولوا écharpe de portage فيه غير deux positions، والله اعلم. تما كما يقولوا حنا رانا نشوفوا واش مكتوب كما يقولوا comme option ولا comme caractéristique في ال produit، بصح toujours يبقاو les essais هما يكونوا expérience علينا. تما كما يقولوا يسال مجربا وتسال حكيما. Ah oui، بارك الله فيكم خوتي تاع الانستغرام. Bon، كاينه خوتنا ميريار اي تقول bonjour madame، j'ai acheté mon écharpe de portage chez vous. Voilà, c'est celle qui est sans ceinture. نقدروا نشوفوها؟ Oui, bien sûr, sans ceinture. Ah oui، سمحوا لي برك. الموديل هذا. Voilà. هذا هو sans ceinture. Exactement. Mon bébé a 5 mois et je le porte toujours avec. Voilà, je suis très satisfaite. ربي يوفقكم، ربي يحفظك مدام، بارك الله فيك. Merci pour votre soutien لينا لخوتنا لخواتاتنا كاع. Voilà، الاخت ميريار دات هاد le modèle. Très ال bébé bien. عنده 5 mois، تستعملوه، elle est satisfaite. بارك الله فيك مدام، ربي يحفظك. ان شاء الله كل ما واحد يستعملو ويكون satisfait، ان شاء الله راكي ديتي ان شاء الله الاجر. بارك الله فيك مدام. معك هنا مدام ميرا محمدي، قالت لك les prix. Les prix تاع les sacs de portage. Bon، عندنا هذا sans ceinture، هذا il fait 4900. Voilà، هذا sans ceinture 4900. Voilà، عندنا le deuxième modèle avec ceinture. Voilà، هذا il fait la ceinture هذيك في le bassin، هذا il fait 5500. Voilà، كما يقولوا plus d'options, plus d'argent, c'est logique. Tout à fait, oui, tout à fait. Voilà. هذيك la ceinture شويه تعاون normalement في Bien ال support sûr. تاع ال bébé. Bien sûr. Voilà. كما يقولوا باش le poids ما يطيحش على l'épaule, d'accord. Voilà، عندنا هذاك الاخر ياك؟ Voilà، عندنا le dernier modèle هذا، c'est un كيما يقول c'est un petit modèle. Voilà، فيه deux positions, soit position inclinée. هادو beaucoup plus les nouveau-nés، كيما يقولوا je pense هادو حتى ل 6 mois ولا 5 mois باك، من nouveau-né حتى 5 mois. Voilà، هذا 100% coton، فيه deux positions, position inclinée ولا يكون face à maman. Voilà، le prix تاعو il fait 2980، 298000. Voilà. Voilà. معك ميرا تاني، قالت لك ملابس bébé عندكم؟ الاخت ميرا محمدي، للاسف ملابس ال bébé ما عندناش، ولكن ان شاء الله par la suite ان شاء الله بالك ما يكون ان شاء الله باذن الله. Voilà، بارك الله فيك madame. Bon، je pense كملنا مع les porte-bébés, les écharpes de portage. ولا كاين un commentaire ولا حاجه نجاوبوا عليه؟ Bon، خوتنا بارك الله فيهم كانوا معنا، وشنو جاب لي ربي normalement ما كانش une demande تاع client باينه. معليش. Voilà. Même كاين un client بالك من بعد يشوف la vidéo ولا live من بعد ان شاء الله، عنده اي استفسار يبعث لنا message en privé نجاوبوا عليه. ربي يحفظكم كي صبرتوا معنا، وكما يقولوا جمعه مباركه، نتلاقاو ان شاء الله prochain live ان شاء الله. السلام عليكم. Voilà، واللي حب يقولنا على un produit ولا يبعث لنا un message privé، ولا قال j'ai besoin de voir les modèles هادو، وحنا ان شاء الله نوروهم في ال live ان شاء الله، باش خوتنا كاع يستفادوا ان شاء الله وتكون الفايده للجميع ان شاء الله. وربي يحفظكم وبارك الله فيكم، جمعه مباركه ان شاء الله، يعطيكم الصحه.